مرحبا بكم في الحوضين. في الحوضين، في الدوباسه. في دوباسه، في العين تاع الكلاوي. وانت شكون؟ ما قلتناش. أنا الربيع. هنا عند عمي عبد الرحمن، شي عنده سلعه. بسم الله، قلنا واش عندك يا عمي عبد الرحمن سلعه؟ قرب قرب، شوف. شوفوا زيد منا كامل انواع تاع اللوز، راكم شوفوا انواع تاع اللوز بالكامل، وال 204 مسكينه راهي مقاريه لهيك يا الشيخ. عنده كذلك انواع تاع العسل، عنده انواع تاع العسل، زيت الزيتون. كاين عسل، كاين زيت. عسل الحره. عسل الحرة بال garantie. بال garantie. كاين طابله d'origine. الله من بكره ضارب 10 déjà. وايض، المهم حاجة تاع بلاد. حاجة تاع البلاد. حاجة خفيفه. وهذا واش نقول في؟ كاين هذه زيت الضرو. هذه زيت الضروي، هذه هي، هذاك الشيح، هذا هو الشيح، هذاك عسل الغابة. التجاوز الخطير عاود. خوا، السلام الله عليكم. اليوم رانا في دوباسان، بالضبط رانا عند عمي عبد الرحمن. اليوم نضربوا يخلص المحاجب، يا غير ايمن بكره وضارب 10 déjà. خوا، هنا ما عندي ما نحكي لكم، كي تلحقوا هنا دوباسان باش تعمروا الماء اللي راهي جاية العين لتحت، عين شابه مليحه، اللي عنده امراض الكلى يهبط ليها لتحت. هنايا لتحت ما شاء الله، وراه كاين الماء. او كاين الخير عم كاين السنا. خير، ربي يسنى. الله الحمد يبارك. لله. راكم تشوفوا عبد الرحمن واش قال لكم، كاينه عين هنا تحتها مليحة اللي عنده امراض الكلى. كنتو ما انتم هازين معاكم جوارك ولا عفسه، تقدروا تشروا من هنا جوارك، راهم يتباعوا لهنا، تشروا عاد هكذا. دوك نشوفوا هنا عند عمي عبد الرحمن شي عنده سلعه. بسم الله، قلنا واش عندك يا عمي عبد الرحمن سلعه؟ كاين frites omelette، مطلوع، خبز، محاجب، طرشي حار، كل خير. fromage، طوش لايض، المهم حاجة تاع بلاد. حاجة تاع البلاد. حاجة خفيفه. كل حاجة صحية هنا يا خالتي. كما ذكرت لكم الاخوه، اليوم رانا عند عمي عبد الرحمن هنا في دوباسان. كي تجوا طالعين من طريق الاربعة، طريق الاربعة طالعين لصوحان، قابضين طريق طابلاط. مرحبا بكم هنا عند عمي عبد الرحمن. دوك ندوق انا عنده هنايا المحاجب ورجعكم. والله شوفوا الاخوه، كاين الكوشة، كاين ال frites، la salade، وشي صوالح منا محاجب، صورة تاع الدار راكم شايفين. voilà، وجاية طرف الطريق، تكونوا طالعين ولا تكونوا هابطين، المهم طريق طابلاط exacte عند العين تاع صوحان، دوباسان ما نغلطوش. voilà، كيما شفتوا لهيه، دوك نزيدو نصوروا لكم لهيه واش راهم يبيعوا، شي صوالح لوز وما شابه ذلك، دوك نصورهم لكم. شوف ما شاء الله بلال ويا درا. والله بحال باينين سخونين. شابين، ملاح. مصطفى، بصحتك بصحتك. حتى السلاح خصكم سليحه تاع الدار هكذا تعلقوها، كاينه هاليك كاينه. voilà خوا، بلال قرب قرب، شوف. الله يحفظك. محاجب بالفريت وين؟ حاشا. عند عمي عبد الرحمن. voilà، بسم الله. طيبوا مليح. كنا خالتي. مرحبا بكم في الحوضين. في الحوضين، في الدوباسه. في دوباسه، في العين تاع الكلاوي. وانت شكون؟ ما قلتناش. انا الربيع. عمكم الربيع. الكربوسي. عمكم الربيع، شوفوا هنا عمكم الربيع شي يبيع، زيت الزيتون، الجوارك، تهبطوا تعمروا الماء لتحت، كل خير كاين. ها شوفوا زيت الزيتون، شوفوا زيت الزيتون، شوف شوفوا زيت الزيتون خاوتي، عنده انواع تاع زيت الزيتون، عنده كذلك انواع تاع العسل، عنده انواع تاع العسل، زيت الزيتون، عنده التين المجفف، الله يبارك، هاوليك ما شاء الله عنده كاع الانواع. الربيع وعمي الربيع، إيه كمل كمل معاه كمل. اواني الفخاريه، اواني فخاريه راهي باينة. ها هنا روح les escaliers، ها صحيح les escaliers. وهذا انواع العسل راكم تشوفوا فيها، كل خير كاين، كل خير كل خير عنده هنايا. وهوليك عمي عبد الرحمن، voilà الاخوة، وهم ليك الجوارك تاع الماء. كاين هذا لك من طابلاط، لا. عمي الربيع، ماذا بيك قلنا واش راك تبيع لنا لهنا؟ كاين عسل، كاين زيت. عسل الحرة. عسل حره بال garantie. بال garantie. كاين طابله d'origine. الله يبارك. عندك التين المجفف هو الكرموس. وهذا واش نقول في الصغير؟ كاين هذه زيت الضرو. هذه زيت الضرو، oui، هذه هي. لا، واش مليحة عمي ربيع؟ مليحة la grippe، الحساسيه، للسعال، هذا صوار. هكذا مليح. وتبيع لهم زيت الزيتون؟ زيت الزيتون كاينه سنتك، كاين دهان. والله كاين يبارك. فخار، بصح كاين انا شفت زيتون، حاجه. كاين روينة. شفت هذا حسن لي. حسن ثاني، كاين نوعيات. كاين انواع. نوعيات، وقت ونوعيات. كاين انواع. ومنا تبيع لنا في زيتون. في الزيتون. زيتون طابلاط. طابلاط vrai حر كما يقول لك. حاجة مليحه. وحتى الطاجين يبيع لكم، حتى الطواجن باش تخدموا المطلوع. مطلوع. voilà. وال 204 مسكينه راهي مقاريه لهيك يا الشيخ. Oui، حبه حبه. عمي الربيع، يعطيك الصحة ان شاء الله. بارك الله فيكم. ونتلاقاو بكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. عندنا، مرحبا بك. merci merci، الله يحفظك ان شاء الله. خاوتي، زيد نوريكم هنا واش يبيعوا. شوفوا كما يبيعوا هادو هنايا الجوارك تاع الماء باش تعمروا العين هذيك اللي هي تهبطوا معاها برك. شوفوا كذلك، زيدوا شوفوا واش يبيعوا معنا. يبيعوا معنا هذا العسل تاع الزقوقو ولا وشنو هذا راكم تشوفوا فيه. هذا غالية كما راكم تشوفوا، هذا يدير واحد 150 الف الكيلو، ولكن داخل الحبة تاعو غالية بزاف. كذلك الخروب راكم تشوفوا فيه. منا كامل انواع تاع اللوز، راكم تشوفوا انواع تاع اللوز بالكامل. شوفوا اللوز، الله يبارك. voilà، هذا تاع زقوقو هذاك ولا كيعيطوا له، هاوليك ما شاء الله. هذا زعتر ولا شنو؟ هذاك الشيح، هذا هو الشيح، راكم تشوفوا فيه الشيح، اللوز، الجوز. واللي ناكدوا عليها بزاف خوا هو العسل الحر، العسل تاع الغابه، اكدوا لنا عليه. كامل انواع العسل راهي كاينه لهنا، راكم تشوفوا. هذاك عسل الغابه، هاوليك. زيت الزيتون، كذلك التين المجفف هذا، ما شاء الله. شوف. العين هاي لك اللي هي تهبطوا ليها، ما نشقاوش ما نهبطوش. هذه بلاصة هنايا شابه بزاف. وهاوليك عمي عبد الرحمن، تضربوا عنده ثم اكلات شابه وتكملوا طريقكم جي طابلاط، ولا كنتوا هابطين تهبطوا من البوليده الاربعاء. راهو c'est bon خوا، لحقنا الى نهاية هذا الفيديو. شو قلت لي مصطفى؟ اي نحسب بيع كل خير كاين، والله كل خير كاين. شوف هذه عسل تاع الغابه، ها السيد قال لكم تدوها ليا ثقه، ان شاء الله. خوا، لحقنا الى نهاية هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر، ها. سلام.